السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي إخواني محبي ومتتبعي ومشجعي قناة فتيح حسان وفتيح حسان، كي دايرين أخوتي؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كلشي بخير؟ كنتمنى باش تكون عطلة نهاية الأسبوع دازت بخير وعلى خير إن شاء الله، وكذلك أتمنى لكم بداية أسبوع موفقة بإذن الله، والله يحفظنا ويحفظكم من كل مكروه. كي دايرين نتوما؟ بخير الأحوال؟ كلشي بخير. ما قدرناش نديرو لكم الفيديو اليوم لأسباب ما تخصنا. مي هذا ما يمنعش اننا نهضروا على الكينتي ديال اللي قبل منه، ديال لو سامدي، اللي كان جد معتبر لا بالنسبه للتحليل ولا بالنسبه لا سيليكسيون ولا بالنسبه لابواط نوار. لا ديرنيير مينيت كذلك، يعني كان كلشي في المستوى. الحمد لله. اوني ساتيسفي، والقناة يوم عن يوم كتألق، وهذا بفضل التشجيع ديالكم والمتابعة ديالكم كذلك. كنشكركم كاملين خوتي خواتاتي المغاربة داخل وخارج أرض الوطن، وكذلك جو ريميرسي تو لي باريور دي موند كي نوز انكوراج اي كي اسيست ا نو فيديو. كنشكر كذلك الناس اللي زادوا معنا جدادين في القناة، كنقول لهم شكرا بزاف على الثقة اللي وضعتوا فينا واللي كتثقوا فينا. كنشكر كذلك المتتبعين ديال القناة رغم انهم غير مشتركين، كنقول لهم شكرا بزاف على الاطلالة ديالكم على القناة ديالنا. بالنسبة للكينتي ديال السبت، القناة عطاتكم يعني الكينتي في لي سي بريميي، كي هادي لا سيليكسيون لا تغير فيها، ممكن تشوفوا الفيديو من جديد. هي هادي كاين شي تغيير، يعني كان الكينتي في لي سي نيميرو، وكنت قلت لكم ودي ممكن انكم تقدوه بطريقتكم، لان يقدر ما يكونش الاوردر تمايا. فعلا كان الكات اون تيت، تابعوا الطروا والسات والدو والان. هضرت لكم على لو سات، قلت لكم ودي الرفاه راه شنو كاين بالنسبه لداك العود، يعني ما حطيناش فلاغان، وفعلا جا تروازيام. بالنسبه للقناه ولي زابوني بصحتهم وراحتهم، يعني استافدوا فيه مزيان، داو الاوردر ديال الكينتي والديزوردر ديال الكينتي والاوردر والديزوردر ديال التيرسي بليس لي بونيس. يعني القناة الناس ديال القناة كانوا بخير البارح السبت الحمد لله. بالنسبة لابواط نوار عطاتكم الان والدو والكات، كات كان غانيون. قلنا لكم بانه غادي يكون سويفي، فعلا كان ان سويفي. دونك خوتي غادي هذا غير كإطلالة ومراجعة لما سبق. بالنسبة للكينتي ديال الحد، ما قلت لكم كنعتذروا ما قدرناش نديرو الفيديو، دونك غادي ندوزو ان شاء الله للكينتي ديال غدا ديال لولاندي، اللي غادي يكون ان شاء الله في لو 27 2020 في فيشي. ريونيون 1 كورس 1 10 غيكون نون بارطون. بلا هانديكاب ديفيزي 3000 متر غازون. التيران غادي يكون اونتر بون و بون سوبل، دونك غادي نشوفو الخيل اللي ممكن انهم يديروا، اللي كيديروا البون والبون سوبل
لاكورد غادي تكون ادروات، كانوا 16 البارطون بويسك 10 نون بارطون غادي يوليو 15. الديبار غادي يكون في الوحدة قبل القسمين بالتوقيت ديالنا ديال المغرب العزيز. الملاحظة الأولى بالنسبة لهاد الكينتي، لأن كاين ملاحظات أخرين مي هذه الملاحظة الأولى، اللي الملاحظات الأخرين غادي يكونوا إن شاء الله من مور التحليل ومن مور حتى لا ديرنيير مينيت غنعطيوكم، حيت غادي نعطيوكم كلشي في فيديو واحد إن شاء الله. عفوا. الملاحظة الأولى هو أن هاد الكينتي هذا غيكون صعيب، هو كيبان ساهل الناس اللي غتشوف اولا اللي كتقرا اولا راه كيبان ساهل، كيبانو الخيل في المتناول، مي il y a pas de fumée sans feu. دونك مكاين شي كما كنقولوا شي عافيه بلا دخان. دونك بالنسبه لنا حنا الكينتي غيكون حمق بالدارجه ديالنا، سيتادير ديابوليك avec un indice 9. l'indice 9 c'est-à-dire كما كنقول لكم دائما بحال الرايه كحله فلا بلاج. دونك غيكون شويه ديفيسيل ادي شيفري، ويقدروا يكونوا فيه مفاجآت. اذا كالعاده وكجرة العاده اللعب بذكاء وبحيطه وحذر. اذا غادي ندوزو ان شاء الله للتحليل ديالنا، وغادي نبداو بالرقم 3. هذا الرقم 3 هونغر عنده 5 ديال السنوات ريغوليي دون لونسومبل. اول مره غادي يدير هاد التيران، مي بالنسبه لا ديستانس ما عندوش فيها مشكل بالنسبه للاوتر بوديوم، يعني في تيرانات اخرين ما عندوش مشكل مع لا ديستانس 3000، ولكن بالنسبه لفيشي كي ديبيتي فيها اول مره غيديرها. عنده اون بون فالور 37، عنده شي شويه لو بوا ديال لو جوك زايد شي شويه، مي ممكن انه يتحملو il peut le supporter. دونك عنده ان بون جوك في نفس الوقت. دونك غادي نحطوه بور اون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا، وممكن تكون اون بون بلاص، علاش لا. اذا غننتقلوا للنوتر كونكيرون اللي هو الرقم 4 ولا نيميرو 4. هذه فيميل نانا عندها 4 سنوات، فيميل دو 4 ans. هذه ستين طري بون جيمو، يعني عودة معتبرة، كدير بنجاح الرملة والغازون، يعني ما عندهاش مشكل سواء مع لو صابل سواء مع لو غازون، يعني مخيرة فيهم بجوج. اول مرة غادا دير هاد التيران وهاد الطراسي لان ما عمرها فاتت 2800، مي عندها اون بون فالور وعندها ان بون بوا. ليكيري ديالها اون فورم، عندها ان بون جوك. كنتمنى انها هاد 300 متر اللي زايده عليها انها باردون 200 متر، لانها ديجا دايره 2800. هاد 200 متر اللي غادا تكون زايده عندها اول مره، نتمنى انها يعني تحملها، بويسكي هي ستين كما قلت لكم ان طري بون جيمون، وكنظن على اساس انها غادا تحملها.
وعلاش لا ما تكونش في لا كومبينيزون غانيونت او بلاسي بوركوا با. دونك غادي نحتفظوا بها في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص. غادي ننتقلوا لان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 9. هاد لو نيميرو 9 هونغر عنده 5 ديال السنوات ريغوليي دون لونسومبل، يعني معقول على العموم. 1 sur 2 sur ce parcours، دار هاد المسافة في هاد التيران 2 مرات جاب منهم وحدة. عنده une bonne valeur et un poids et un bon poids du joc. هاد لاكورس هادي مسيبلية عنده، يعني في السيبلة سي ان اوبجيكتيف. دونك اوتوماتيكمون غادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص. غادي ننتقلوا ان شاء الله لان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 11. هاد الأونز هذا هونغر تا هو عنده 5 سنوات. أول مرة غادي يدير فيشي هاد التيران هذا. عنده اون فالور 34 مزيانة بالنسبة ليه، لا لا فالور ولا لو بوا اللي عنده، يعني اكسبتابل بجوج بيهم. دار هاد الباركور نو، يعني ما أول مرة غادي يدير هاد التيران هذا وهاد الباركور. مي دار 4 ديال الكينتيات جاب منهم واحد، دونك 1 sur 4 sur لي كينتي. معيطي البودو بور لو رونفور هو اللي راكب عليه. دونك سيربريز بوسيبل بور لي بلاص، يقدر يكون هو لو تصيدر ديال لاكورس اذا ساعدو الحظ، علاش لا. غادي ندوزو لان نوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 12. هذا الرقم 12 هونغر عنده 5 سنوات. ني با ريغولي في لا ميوزيك ديالو، يعني لا ميوزيك ديالو طالعة هابطة، ماشي يعني ماشي ريغولي في لا ميوزيك ديالو، بحال سنان المنشار كما كنقول لكم دائما. هاد الكورس ديال غدا غادا تكون ان شاء الله هي الدوزيام كورس ابري اون ابسونس اللي كانت عنده، كان مريح. دار لا رونطري ديالو، هادي غتكون هي الدوزيام كورس دو رونطري. عنده اون فالور 34 اكسبتابل، يعني مقبولة، وجا اون با دي طابلو. هاد لودوز هذا كنظن الى ساعدو الحظ، هاد لودوز هذا الى ساعدو الحظ راه غادي يدير اون سيربريز في لاريفي. انا غادي نغامر به بويسك الكورسة يعني كما قلت لكم حمقى، غنغامر به ونحطو في لا سيليكسيون بور اون بلاص. غادي ننتقلوا ان شاء الله لان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 13 لو نيميرو 13. هذه فيميل نانا نتيوا عندها 7 سنوات. ني با ريغوليير في لا ميوزيك ديالها حتى هي، يعني لا ميوزيك ديالها طالعة هابطة. درت هاد الباركور 3 المرات في هاد التيران هذا، جابت منه 2. الهونديكابور تهلا فيها، نقص لها 1 الكيلو في ليشيل دي فالور. عندها ان بون بوا اون با دي طابلو. دونك هادي بحال 12، هاد 13 بحال 12. حتى هي اذا ساعدها الحظ راه تقدر دير اون بون سيربريز في لاريفي. دونك باختصار غنكونو سالينا التحليل
لكن كاينين يعني خير اخرين لي زوطر شوفو لي غنلقاوهم سوا في لا سيربريز كما العاده، سوا في لا سيليكسيون ديالنا، غير اختصارا للوقت. مي ممكن اننا نهضروا عليهم داخل منين نكونوا كنحطوا لي سيليكسيون نقدروا نهضروا عليهم باختصار. بون، غادي ندوزو ان شاء الله لا سيليكسيون ديالنا بعد واحد الفصل صغير اللي هو غيكون طلب من المتتبعين والمشاركين ديال القناة، وهو الله يجزيكم بخير لي لايك. الله يحفظكم. هذا كجزاء يعني لهاد التعب اللي كنتعبوا باش نوصلوا لكم المعلومه. يعني كما كنقولوا لكل خادم اجره. بنادم ما غيخسر والو كيشوف الفيديو، كنظن ككرم منه انه يبرك على لايك. هادشي اللي كنتمناو واللي كنطلبوا منكم. الله يحفظكم. وكنشكر الناس كذلك لي زابوني ديالنا، كنقول لهم بالصحه والراحه. وكنقول دوك الناس اللي جاو جدادين للقناه نيت والبارح كانت الدخله ديالكم بركه مسعوده، واستفدتوا في النهار الاول او الثاني بحال الاخوان ديال المره الاخرى بالصحه والراحه. وهذا بفضل الثقه ديالكم في القناه. دونك غادي ندوزو خوتي لا سيليكسيون ديالنا ان شاء الله، اللي غادا تكون كالاتي. لي وي نيميرو de la sélection de la chaîne Fatiha Saint-Tirf pour le quintet du 20-7-2020 sont 3, 9, 4, 11, 7. 7 ما درناش لكم عليه، يعني في التحليل. مي ها هو كاين في لا سيليكسيون. هاد لو 7 هذا راه الهانديكابور دار معاه ان بون جيست، نقصلو واحد 2 كيلو في ليشيل دي فالور ديالو. كنتمنى انه يعني تكون فاعل خير عليه ويكون في لاريفي. دونك 12 13 اي 16. 16 ما هضرناش لكم عليه، مي حتى هو الهانديكابور دار معاه ان جيست، نقصلو 1 كيلو. هاد الصيز هذا دار هاد الباركور هذا مرة واحدة جابو، يعني ان سير ان. في هاد الباركور كانت في 2018. من بعد ما بقاش دار هاد الباركور هذا، وضعضع شي شوية في لا ميوزيك ديالو مؤخرا، يعني ما بقاش كيدخل ميم في دي كورس صغارين. الا ان الهانديكابور دار معاه هاد لو جيست ديال نقصلو 1 كيلو، وجا اون با دو طابلو، يعني عنده لو بوطون وايت. اتونسيون، راه هاد لو سيز هذا يقدر يدير اون غروند سيربريز في لاريفي الى ساعدو الحظ. وهادشي علاش حنايا دخلناه في لا سيليكسيون ديالنا، ربما يخلق شي مفاجأة، سورتو ان الكورسه كما قلت لكم غتكون حمقى ديابوليك. دونك اعيد، جو ريبيت: 3 9 4 11 7 12 13 et 16. الارقام الثمانيه الخاصه بقناه فاتحه سانتيرف للكينتي ديال 20/7/2020 هم 3 9 4 11 7 12 13 و 16. أعيد: 3 9 4 11 7 12 13 16. بالنسبة لي نيميرو سيربريز عندنا لو 1 اي لو 5، الواحد والخمسة. مي ما ننساوش هذا
2 حنا عاد كتبناه دابا، هاد لو 2 هذا ما ننساوش الاخوان اللي غيديروا اون باز ممكن انهم يجربوا به، يقدر يخلق شي مفاجأة هذاك لو 2. دونك بالنسبة للارقام المفاجأة ديال القناة 1 5 1 et 5. كما قلت لكم ما تنسوش انكم تجروا بداك لو 2 يرش به بنادم ما فيها باس. دونك خوتي خواتاتي الى هنا نكون قد انتهينا من التحليل ديالنا ديال الكورسة وكذلك من الارقام الثمنية الخاصة بالقناة. غادي ندوزو ان شاء الله دابا غندوزو دابا ان شاء الله الارقام الاربعة ديال العلبة السوداء ولا ديرنيير مينيت والمفاجأة ديال الكورسة وكذلك لي 2 شوفو دي جور. عفوا. دونك بالنسبة لي 4 نيميرو دو لا بواط نوار دو لا شين فاتحة سانتيرف غيكونوا هما ان شاء الله 9 3 7 و4. Donc les 4 numéros de la boîte noire de la chaîne Fatiha Saint-Tirf pour le même quintet sont 9, 3, 7 et 4. Oui, 9 3 7 et 4. الأرقام الأربعة للعلبة السوداء الخاصة بقناة فاتحة سانتيرف لنفس الكينتي اللي درنا التحليل ديالو هم 9 3 7 4. 9 3 7 4. دابا غادي ننتقلوا ان شاء الله لا ديرنيير مينيت اللي غادا تكون ان شاء الله هي دو نيميرو 3. لا ديرنيير مينيت غتكون هي الرقم 3. لو شوفال اكومبانيون غادي يكون هو الرقم 9. رقم 9 غيكون هو لو نيميرو 9 غيكون هو لو شوفال اكومبانيون. بالنسبة لي سيربريز عندنا 4 وعندنا لو 14. بالنسبة لي سوبليمون عندنا لو 4 اي لو 14 4 و 14. دونك أعيد لا ديرنيير مينيت لو 3 رقم 3. شوفال اكومبانيون لو 9. بالنسبة لي سوبليمون عندنا الكات و الكاتورز 4 14. دونك غادي نجيو الكورسة غدا ان شاء الله غادي يكون فيها ان سويفي. الكورسة غدا ان شاء الله غادي يكون فيها ان سويفي. حتى اليوم كان عندنا لانديس ديال السويفي رغم اننا ما درناش الفيديو هذا. ليكيب خدمات المسائل ديالها كامله وجدات وهذا. انا اللي ما قدرتش باش غادي ندير الفيديو دوماج. كان فيها لانديس تاهي ديال السويفي. حتى غدا ان شاء الله غادي يكون ان سويفي. ما نقدرش نقول لكم كالعاده واش من الفوق واش من الوسط واش من التحت، الله اعلم. مي غادي يكون ان سويفي اذا مشات الكورسه كيف ما كنخدموا لي ستاتيستيك راه غادي يكون ان سويفي. دونك قلبوا عليها خوتي من هادشي اللي قلنا لكم
وربما تقدر تكون عندكم شي حاجه اللي ما عندناش حنا، لان كما كنقول لكم دائما حنا بشر، ممكن اننا نصيبوا وممكن اننا نخيبوا، وما يمكنش باننا كل نهار غادي نربحوا. راه دي شين انترناسيونال، ولحد الساعه وبكل افتخار، ماشي غرور ابدا، حاشا لله، مي بكل افتخار اننا تحديناهم وولينا احسن منهم. دونك غادي ندوزو ان شاء الله لا ميثود دو جور. اعطيكم جوج ديال لي شوفو كيف العاده، هي واحد هي جوج هي حتى واحد. اعطيكم جوج ديال لي شوفو كالعاده. لا ميثود دو جور هي واحد هي جوج هي حتى واحد. هاد لي شوفو هما 9 و11، 11 et 9، soit 1 soit 2 soit aucun منهم. دونك خوتي خواتاتي، الى هنا نكون قد انتهينا من التحليل ديالنا، من لا سيليكسيون، من لا بوط نوار، لا ديرنيير مينوت، وكذلك الملاحظات والتوجيهات. كنتمنى اننا نكونوا كنفيدوكم وكنقربوكم شويه من اللعب. وأتمنى كذلك أننا نكون خفافين الظل على قلوبكم. والله يوفقكم والله يجيب التيسير، وبداية أسبوع موفقة للجميع، سواء المشتركين معنا، لي زابوني ديالنا، مشتركين في القناة، أو الناس اللي كتمر على القناة وهي ما مشتركاش. كنقول لهم شكرا بزاف. كنشكركم كاملين على الثقة اللي وضعتوا فينا، ونتمنوا أننا نكونوا قدها ونلي حشمنا معكم. الله يوفقكم، وما تنساوش دعواتكم لخوكم فتحي حسان. والله يوفقكم والله يجيب التيسير. ولي لايك اخوتي، الله يحفظكم، هذاك راه كرم منكم وليس امر منا. والله يوفقكم والله يجيب التيسير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.